الله نبداو معكم الاخوان la promotion، ال solde الواعر اللي كاين في محل اواني شعيب. الفراقه اللي كنا كنبيعوا، وعلى فكرة حنا كنديروا لكم la promotion. ركزوا معايا مزيان عافاكم، اش نقول لكم دابا. عافاكم بغيت كل شيء يركز معايا، لانه اي كلمة كنقولها الا وانها خاصة شويه، عافاكم الا ممكن ديال التركيز باش تعرفوني اشنو كنقصد بالكلام ديالي. حنا كنديروا ال solde، يعني كنقصوا في الاثمنه. هذاك ال solde اللي كنديرو كنزيدو نقصو منه، فهمتوا؟ يعني هادي normalement كدير، انت هادي كدير normalement 100 درهم، شد معايا بحال هكا، حنا كنبيعوها ب 1400 ريال، اليوم غنديروا ليها 1200 ريال، 60 درهم. حطها هنايا 60 درهم. هاد الفراقه كنا كنبيعوها promotion ب 1400 ريال، اليوم كنديروا ليها 1200 ريال. حط اخويا هنايا، ارى لي هاد التفصيل هذا النمرة 30، التفصيل نمره 30 كنا كنبيعو جوج ب 70 درهم، اليوم غياخدو الناس جوج ب 60 درهم. جوج تفصيل نمره 30 ب 1200 ريال. غاديين معايا؟ حتى انت غادي مركز معايا. زيد دابا حنا في 1200، غنبقاو نقولوا على 1200. ها انت شوف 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 شوف، 12 كاس ب 1200 ريال، 12 كاس ب 1200 ريال، 12 كاس ب 1200 ريال. soupière واعرة ب la louche ديالها 1200 ريال. ربعه الباكيات ب 1200 ريال، حتى هادو ربعه الباكيات ب 1200 ريال. أربعة جوج طباصل نمرة 36 ب 1200 ريال. ركزوا معايا مزيان، جوج فراقات ب 1200 ريال، اللي بغا وحده 30 درهم. جوج ديال les moules ب 1200 ريال، حتى هاد المربعين جوج ب 1200 ريال. برات الصغير ديالو غتاخدوه ب 1200 ريال، اللي بغا كبر منه ب 1600، والكبير ديالو 90 درهم. الكاس الزمان اللي كان كيدير 70 درهم promotion رجعناه ب 1200 ريال. الفراقه اللي كنا كنبيعوها ب 1400 رجعناها ب 1200 ريال. الكوبا الزجاجيه اللي كنا كنبيعوها ب 1400 رجعناها ب 1200 ريال. الفراقه كريستال 1200 ريال. المريشه ديال النحاس 1200 ريال. ال pack على 4 ب 1200 ريال. زيد زيد اخويا زيد، بقى معايا في 1200 ريال الله يرضي عليك، ما تزابيش. بغينا الناس ياخذوا 10 البياسات. ضرب لي 1200 في 60 درهم، 600 درهم. وتخيل معايا غتاخذ الكيسان وال moule والفراقه والبراد وهاد الكيسان بجوج باكيات، وتاخذ هادشي كامل ديال 1200 ما توصلش ل 600 درهم. غتوصل لهادشي كامل ما غتوصلش ل 600 درهم. زيد كمل معايا، خلي الناس تبرع. شوف رضا، خلي الناس تبرع بالرخا. الناس باغا الرخا، الناس باغيين الرخا باش يتقداو. قد ما نقصتي في الثمن كتشجع الناس تقدا. حيد ليا من كيسان ب 3600 رجعنا باباهم ب 1200 ريال. الكاس وتخيل معايا هذا البراد كيدير 2400، ما تشري براد ب 2400 الا كنتي محتاجو، ولكن غير مشجعه. 1200 مشجعه. براد فحال هذا inox ب 60 درهم غتشجعك تشري براد ب 1200. تشهيت يا سيدي كيسان ديال زمان، ياك؟ هام كيسان ديال زمان زوينين، بشحال غتلقاهم؟ غتلقى باكية كدير 100 درهم، 1200 ريال مشجعه، 60 درهم مشجعه انك تشريهم. 1200 جوج باكيات ب 1200، جوج باكيات ب 1200، جوج باكيات ب 1200. كلشي عطينا j'aime الاخوان، بارطاجيو ال live. مرحبا بكم غدا هنا في محل اواني شعيب المدينه. المحل ديالنا جا ورا بنك المغرب، بنك المغرب هو اللي مقابل مع جردة الحمام. جردة الحمام توصلوا حداها، سولوا على بنك المغرب، حنا في الظهر ديالو. هنا فين كاين اواني شعيب المدينه. غدا السبت كنحلو من 10 الصباح حتى 10 الليل. 3 ب 60 درهم، طراب 60 درهم. 60 درهم، 60 درهم، 60 درهم، جوج ب70 درهم، ثلاثة ب70 درهم، جوج ب70 درهم، 12 ب70 درهم. طبسين النمرة 5، النمرة 36 اللي كنا كنبيعو جوج ب80 درهم رجعناها ب70 درهم. 6 ب70 درهم، 6 ب70 درهم. طبسين النمرة 45 ب70 درهم ديال البسطيله والتويشيات وداك الشيء. ال hachoir 70 درهم، نكملوا 70 درهم، جوج باكيات ب 70 درهم، جوج باكيات كل باكية فيها 12 ب 70 درهم، جوج باكية فيها 12 ب 70 درهم. حتى هاد ال crêpière ب 70 درهم. البانيني 4000 ريال، وهادي 4000 ريال. ال hachoir 3000 ريال، المصلوح 1800، ال mixeur بالسابوره ديالو 100 درهم. هادو غنبيعوها غدا ب 700 ريال، بقى فيها شي خمسة البياسات ولا سته، 700 ريال. وهادي 800 ريال، 40 درهم. هاد ال week-end هذا 40 درهم، 40، 30 درهم، 20 درهم، 3 ب 20 درهم، 40 درهم، 40 درهم، 40 درهم، 40 درهم، 100 درهم، 100 درهم، 60 درهم، 50 درهم، 3 ب 20 درهم، 50 درهم، pack كامل ب 50 درهم، 50 درهم، 3 ب 50 درهم، 4 ب 50 درهم، كذلك هذه ب 50 درهم. مرحبا بكم الاخوان، مرحبا بجميع الزبناء ديالنا الكرام على هذا البث المباشر. قول قريب لمكتبة العلوم، اواني شعيب المدينة، مقابلين مع مكتبة العلوم، مقابلين مع السينما ليتوسيا، مقابلين مع اوتيل المامون. جينا في زنقة طاطا، جينا في الظهر ديال برانس من هنا، جينا في الظهر ديال بنك المغرب من هنا، جينا في الظهر ديال سكة الترامواي اللي حدا كرة أرضية، جينا حدا كرة أرضية، جينا قراب الأوتيل حياتي ريجينسي، جينا حدا البرانس، جينا ورا بنك المغرب. اواني شعيب المدينة معروفين في هذه المنطقة كامله. غدا السبت كنحلوا من 10 الصباح حتى 10 الليل، وحتى الحد كنحلوا من 10 الصباح حتى 10 الليل. اجي نسولوكم اشنو هما الكيسان اللي عجبوكم الاخوان. غنعطيكم جوج زواقات. هذه غنسميوها رقم 1، ياك شوف، وهذه غنسميوها رقم 2. هادو بجوجهم 1200 ريال. يلا شاركوا معانا. هادي رقم 2. تنقرا التعاليق ديالكم في هاد اللحظات. دائما اجدد الترحاب، انتم الان مباشرة من محل اواني شعيب المدينه، عروض رائعه. اجوا تقداو غدا ان شاء الله السبت والحد، كاين عروض زوينه. سارعوا قبل نفاذ المخزون. صراحة كاينه سلعه واعره، كاينين des promotions ناضين، كاين ما يدار. اللي بغى يعمر الكوزينة مرحبا بكم عند اواني شعيب. اللي بغى يتقدى الماعن بنفس الثمن مرحبا بكم عند اواني شعيب. بزاف ديال اللعيبات تقربوا يتقاداو، بزاف ديال les promotions وديال السلعة الواعره اللي كنبيعوا. غالبا ما غتقدرش تبقى من دابا الاثنين ولا الثلاث. علاش؟ هاد ال week-end غادي يكون حاسم في بزاف ديال السلعة، هاد ال week-end غيكون حاسم في بزاف ديال ال promotions، هاد ال week-end غادي يكون حاسم في بزاف ديال ال solde اللي كنبيعوا لكم. اذا اللي بغى يعمر الكوزينة بنفس الثمن، اللي بغى يشري مواعنات زوينين سواء في البريستيج سواء في المواعن ديال الاستعمال اليومي، ما عليك الا تقصد اواني شعيب، ارخص محل كيبيع الاواني المنزلية في المغرب وبشهاده العالم والجميع.